والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا الساعة في الجميع، مرحبا في حلقة جديدة من Zoo Tycoon. Zoo نظف، ها اشوفك نظف، انزل بانشي عليه. والله كنت اتمنى يستوي شيء نفس هذا، بس يعني يلا يا GTA. زين المفروض نسوي شيء صح؟ المشكلة ما ادخل الحلقة قاعد العب فيها، بس عجيب والله في الناس وقته. اذا ما اعرف ليش اتذكر GTA نفس شو اخبار اوه جايني شوفوا الليلة. زين خلينا نحط شيء جديد، خلينا نحط شيء جديد. لحظة نبى space، نبى exhibit. شو exhibit بعد؟ صبر، من exhibit؟ لا ما نبى، نبى شو نحط اليوم حقكم؟ خاطري احط اسود. wait مش اسود عندي هاي اللي قدامي. شو اسمه يا اخي الضخام هاي؟ فيلة. ها grasslands، grass small، medium. عندنا وسط. اوه بوك، هذا مش وسط، هذا شيء خرافي هذا. والله تصدقون مكانه حلو يعني لدرجة ما بقى اغير مكانه. لحظة خلينا نسوي له الحركة الدبلوماسية الرومانسية اللا إرادية من حيث الوضعية التوصيلية. إذا فهمتوا شيء سموني فهمتوا، أنا ما فهمت. انزين شوفوا نحطي الفيلة، يعني اللي بيطلع من غزلان منطقي تشوف فيلة، بس عندنا أكل هني، بنوسع المكان على الأكل. شو رأيكم على الخدمات؟ فخلنا نحطي حديقة فيلة هني. انزين ونحطي من هني لين هني، ونحطي من هني لين هني. بخلي هذا مسكر، okay؟ بخلي هذا مسكر، يمكن احط شيء هني. بحطي دربين كفاية والله، دربين اكثر من كفاية. تعالوا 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 يا حبايبي. Animals، بنا حيوان جديد، ابى فيلة، elephants. الفيل الافريقي، الفيل الهندي. الحين الفيل الهندية احسن من الافريقية. خلنا نفكر. هاي لازم على الاقل ثلاثة يكونون، ها بعد ثلاثة. خلنا ناخذ، شوف اشكالهم. اشكالهم لا، هاي اشكالهم. الفيل الهندية cute، شكل عود. Okay ابا نبا honey صغيرونة اسمها عسل. ماج، سام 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 بعد. هني عسولة، وسام سام الشجاع. خلنا نشوف لحظة باخذ ثلاثة على طول. ايه شو طالع؟ ما في، ما ابى ادق click والله، بعطيه box. تحسبه تحسبه GT. قم بوقف وياهم تمويه. Exhibit items. Okay animal care. اول شيء انا بحط لهم اياه والله، خاطري احط الفيلة هامر الغسيل. زين خلنا نعطيهم، اظني هذا حق فيلة، لا هذا حق فيلة. Okay بنسير على اللي عقبه، بنحطي لهم هذا مال تنظيف. Okay هذا شكله اكثر مال غابة. ايه احسن، ايه احسن وايد. Animal care، خلينا نحط enrichment. نبغى نحطي shelter، لا wading pool. خلينا نحط لهم حوض. شو هذاك شكله؟ يعني هذا بيناسبه، لا هذا بيناسبه. You have unlocked. او فتحت. اوه ثعالب ودنيا وحركات. زين بعد نبغى الاخير اللي هو interaction. زين دك left click. ايوه هذا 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 هذا. اوه هذا مطلوب. انا احط لهم ديكور، الجماعة يستاهلون والله. في هاي حصة، انا كلها احط حصة صح؟ خلنا نجرب برسكو. شو يسوون فيها الفيلة؟ Okay فيلة افريقية عادي نحط لهم تمثال صح؟ مع انه ما نحط تمثال، ليش؟ Statues. Okay هذا تمثال صغير. اما الافريقي عرفتوا؟ لانه يناسب لانه فيلة. لحظة خلنا نطلع. تعال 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 تعال، خلنا نستعمل هذا. تعال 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 تعال. عجيب. تعال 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 تعال، خل رشه ماي رشه ماي رشه ماي. تنظف تنظف تنظف. او تعال، ايوه لف لف لف، ايوه الله عليك. بعدني برشك ماي. هو احلى مسكين. زين بعدني ابى انظف. رش علي ماي حيوان. زين هو حيوان، زين مو بسبه هاي صح؟ زين زين بعد ابى انظف. ما ابى انظف. ايه بنظف هذاك. تعال تعال تعال، ما يوصل له. ايه تعال تعال تعال، ما يبي يتنظف الوسخ. تعال اقول لك. okay خلاص، okay okay فهمت. okay انتم ما تحبوني، هاي مؤامرة اصلا صهيونية. ادري ما تحبوني، اكذبت. خلنا نحط جنبهم قريب. نبغى سبلون، نبغى سبلون. لحظة خلنا نحط السبلون قريب هني. Kangaroos chimpanzees. ايوه chimpanzees medium. حطي كم شمبانزي نقدر نحطه؟ ايوه هو ده الكلام. ايوه هو ده الكلام. لحظة الاخير ما ينفع احطه، ليش؟ لانه بحط شيء هني بوصله في الاثنين. okay وين الاكل عنهم؟ شكلي بحط اكل هني مكان صغير حق الاكل صح؟ okay بس خلينا نصير نطالع السبلان. يا سير العين. okay سخيفة. خلينا ندق هني، ليش جالس امشي لهناك؟ زين حيوانات، new animal، شمبانزي. لحظة بومبو شمبانزي، هذا منو؟ وهذا نفس الشيء هم كحرارة كحشيش كهذا. يبون أربعة. Species part of original. Okay هم already من المكان اللي نحن عايشين فيه. Okay باخذ هذا. ريتشارد. خلينا نحطيه سبلونهم، انا عارف اصلا الكفار. انزين يورك، يورك اسمه يورك، مو يعني روب؟ لا هذاك yogurt. Okay you have unlocked. اوه فتحنا سبال نيجيري. دب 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 دب. لحظة لحظة بعد بنحط جيفرسون. هيبون أربعة على الأقل صح؟ بنحط كم واحد ينحط؟ لحظة. Okay exhibit is full now. Okay okay انترس. خلينا نحط مال المعرض. السبلان شو يحبون؟ فواكه صح؟ Okay سبلان فواكه. عقب الفواكه نبغى نحط لهم شيء يلعبون فيه، يلعبون فيه حق شو؟ حق الشمبانزي. الشمبانزي هذا عندكم. والله هذا اصلا من Okay شمبانزي ما عندهم شيء 3 stars. لحظة Okay هذا 3 stars حق الشمبانزي. Okay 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 عاد بحطي لهم gym climbing تسلق سم temple tower frame. Okay هذا شكله بيكون في اوه شكله مضبوط. بنصير تشوفه. لحظة لحظة بنحطي له شيء interaction حق العالم. Okay السبلان ما نبي ناكلهم، نبي ناكلهم يعني خلينا ناكلهم السبلان، السبلان يستاهلون تاكيل. انزين نبى decoration، decoration سبلان كل شيء زين حقهم. تماثيل، تمثال. اوه شوفوا التمثال عجيب والله عجيب. تشوف ايه في بعد واحدة رابعة انا متأكد. ايوه حطي لهم هذا، ما اعرف شو هاي يسوي، شغلات غريبة. شو هذا؟ عجيب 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 عجيب. لحظة خلنا ناكلهم، شوف شكل السبال يوميا. لحظة. تعال سوال. okay الحين قاموا يوصلون. لحظة صغار، المفروض اروح احط 20 واحد هنا. ليش ما اروح احط 20 واحد؟ ها ظلم. اخ هل interaction غلط؟ يقول مرة من اكل السبلون. زين interaction replace مش feeding، هو feeding. ابدل feeding feeding ليش؟ خلينا نحط هذا space. Yes اذا ما نقدر ناكلهم خلينا نحط لهم زجاج النص. والله يبين. ها ليش مضبب؟ اوه شوف طبعات ايد، عالم تحط ايدها زين ننظف. شو السالفه؟ ما تبون تصورون شو؟ بعدين منو يحتاج هذا ويقدر يهني؟ يعني ها استهبال. ليش استهبال؟ شو حطينا لهم بعد؟ وين باقي مالي؟ وين باقي؟ ايه زين تعال تعال تعال. باقي السكران هذاك وين صار؟ قم قومي. حد يلعب على اوه جالس يلعب. شوفوا فنان والله، يجون يلعبون والله. هذا ممتاز جدا. Okay لحظة، ها شو اكل؟ صح صح، اكل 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 اكل. انا ما قلت والله ما كنت بركب البقي. هلا هلا، ايش حالك؟ شو اخبارك الكاشخة؟ زين. لا زين زين، مكان زين زين زين. بس خلينا نحط جنب هايل. يعني عندنا فيلة هني، يون هني مطعم، يون. خلينا نحطي مش decoration، لا facility. هذا شو يسوي؟ لحظة لحظة، هذا شو يسوي؟ Let's you hire and assign breeding staff your exhibit to increase breeding chance. Breeding؟ توليد يعني ولا شو؟ ولا مركز شغلات نفس Jurassic World يعني ولا كيف؟ خلنا نشوف. خلنا نحطيه مكان خطير. Okay الحين شو تبطل عندي؟ King مدري مو خربطان. زين تعالوا كلكم. زين نبى path، نبى connect. Okay وصلناهم. زين الحين هاي شو سالفته؟ يباله موظفين صح؟ خله موظف مو بدي في 3 نجوم. اد تشيران assign exhibit. اروح موظف واحد واخليه يسير الى مكان معين. بس تكشف هذا بعدين شو يسوي، اذا حد يعرف يكتب لي في ال comment بنستكشف يعني. انزين الحين شو بعد قلنا بنحط facility؟ عندنا من كل شيء واحد طاف. بنحط food and drink، ما عندنا اكل ولا عصير. ستاربكس هذا خلينا نحط ستاربكس. ستاربكس هني هني. ستاربكس. الناس تي من عند السبلان حاول توصل لل coffee shop اللي هو هني، اللي الحين بننزل فيه. Okay شو نقدر نسوي هني؟ بسوي له upgrade. ما احس سوى فرق. Change price, repair, connect, move, customize, rename, customize. اها هنا الكلام. شو السالفة؟ والله في عندهم سامانة. هذا شكله حلو. هذا فنان. بنحطي لنا طاولة هني وطاولة في الزاوية الثانية. عيبتني الطاولة هاي، لحظة. بنحطي لنا هني، شو نحطي؟ زين، هذا بعد زين، زين، ايوه ها زين، وايد زين. حط هني كراسي غير، بحط كراسي حول المكان. okay، واحد هني، واحد هني، الناس بتي ال coffee. اي والله ياسين، hello، حالك؟ لو سمحت لبس محتشم، ممنوع التنانير قصيرة هني عندنا. okay انقلع. okay زين. تعال رفيق، كيف حالك؟ جيب واحد caramel frappuccino grande no cream. Okay، مو بستاربكس هذا. قال لي كرك. بيا واحد كرك. Okay خلينا نروح على السخاف، على السخاف. Okay انزين، حطينا هني حيوانات. خلينا نشوف شو اخبار غزلاننا. وين الغزلان؟ غزلان شو اخبارهم؟ اوف مو مستانسين. ليش؟ ليش مو مستانسين؟ اي ما عندهم اكل. شو؟ كيف ما عندهم اكل؟ اوفا يقول لي poop، لازم انظف. لحظة، wait wait، ما عندي حد وصفه ينظف. ليش انا قاعد انظف؟ Connect move customize trash can. حطي مال كاتشرة وين؟ Okay هذا حول اللي موجود جاهز. بس هاي ليش زعلانين؟ ابى استكشف انا. تعال تعال، انا اعطيك اكل. تعال تعال، ليش خايف؟ تعال خذ موز. تعال بس اعطيك موز، اكيد زعلان. والله يا فوق باحترام. كفو كفو. زين progress بعد فيه يا حبيبي. تعال ما تبى اكل؟ شو تعال. اوه شو البطارة هاي؟ مو يعني؟ انا غلطان والله، اسحب عليكم. زين شو مزعلينهم بعد؟ اخ لازم ادق shift. لحظة لازم اروح من هني بعيد ادق هني shift. اكل، cleanness، نظافة، هالسوالف مو عندهم هالسوالف. بعدين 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 لازم يكون في facility. لحظة خلنا نشوف. Exhibit item مو ابغى exhibit، انا ابغى مكان ثاني. خلوني اروح. والله حلو الشارع ترى، فنان. شوفوا شكله منفصل عن ذاك الشارع، مكان مرتب. انزين خلينا نحط لنا نشوف شو facilities عندنا. هم نفس ال facilities، ما اقدر اني soft drinks. خلينا نحط مال غازيات. مرم اوصله في شارع ثاني. Wow خلينا نسوي له شارع هني حق الناس اللي هني. هاي حق الناس اللي هني، لكن مش مقتنع بعدني. خلنا نسوي customization. لحظة خليني هني نسوي customize walls. حديقة هاي لازم يكون شيء حلو. هذا. Okay. وبنسوي ما استوى ترى. خلينا نحط كراسي. وين نحط كراسي؟ بس يا اخي الاختيار هذا يطقع الجو، يعني هذاك في slot، هذا بعد في slot، بس لازم change price, customize, customization slots. نحط هاي طاولة دويرية، يرى طاولة دويرية، طاولة دويرية، طاولة دائرية. تستوى عندنا customize على طول. الناس يطلعون ويستوون. وين الباقي مالي؟ تعال، ايه باقي وين بيطيح هالمرة؟ الا يدعم هالفقير هذا، خليه يصير يشوف حال الاسود. وين كان الاسود يا جماعة؟ هاي شوي تعدل حالهم، مو مشكلة. هاي شارع غير، هاي شارع غير، صح؟ وين الاسود؟ اسود هني. ايوه تعال. والاسود مستانسين. 200 200. يلا بصير تشوف في حد ناقصنا شيء قبل لا نحط شيء ثاني. عندي 2001 في الحديقة، وينهم؟ كذابين. ويه طاح. ليكون مات. خلينا ننزل نشوف. وقفة ريوس، اي ريوس في نص الشارع هذا. شو في؟ ليش ما عندهم habitat happiness؟ Okay هذا ماي، هو مستانس على الماي. Okay interaction enrichment. زين اذا اشيل ال interaction احطي مكانه، لا خله مو يصير ريموف. المفروض انه يكون مستانسين. اظن يمكن يباله shelter، ما اعرف، ارجع لهم عقب. ارجع للاسود نشوف وين الاسود. كان سيده يسار صحيح. لحظة، هذا ال coffee ما في هند؟ لا ما في. Hand brake بغيت. هاي الاسد فيه سبلان، sorry سبلان خصني، توي حطيت سبلان. ما عندهم shower هاي. خلهم يقولون ما يبون shower. انا احط حيوانات ثانية، خل نستكشف. زين exhibit، نبغى تعرفون شو؟ ما عندنا منه. كانجارو لا ما به، ما به. دببة سيدة medium، ما عندي وقت. لحظة medium، هاي يبغى 14 نجمة. اوه قريب نحن. ايوه هذا وين انا خليت فاضي مال فيلة؟ هني. هني اللعبة 10 star. وبطلنا دببة بيداد. خلنا نصير هني نحط الشارع. Okay وهني لا، هني ما يباله شارع، ما يباله، لا يباله ننزل هني ونحطي لنا. شوفوا مكبرة المكان، والله مكبرة. شوف اخر شي بيحطيه 3 4 حبات. زين خلينا نحط دببة. شو شيء شكله خطير. لا هاي يلعبون. تو فتحنا نحن كودياك. والله هاي الحلوين. بناخذهم اللي نقدر ناخذه. انا ما اعرف شيء بذكر ولا انثى من ساعة. بني بالعكس. اوف الحين استوى full. كم واحد حطيت انا؟ زين animal care شو يبون هايل؟ يبون feeding station. Okay tigers bears 3 نجوم. حلو. 3 نجوم حق الدببة. هاي ينظفون اعمارهم. حطي لهم هذا. وعندنا نبا enrichment. احط لهم شيء يلعبون وياه. ما في 3 نجوم؟ ايوه 3 نجوم حق دببة يحكون اعمارهم. والله حلو هذا دبدوب ماسك، اشوف ماسك سمكة. Nice. زين وبنحطي لهم اللي هو اكشن الناس على اساس ان تشوفهم. اوه الدبب يحبون بعد رش ال hose. Nice. لحظة لحظة طلعت، المفروض اني ما اطلع. تعال تعال خلنا اسبحك دام انه موجود. تعال. والله اشكال الحيوانات في اللعبة حلوة فنانة. تعال. نظاف ما تبون تسبحون يعني ولا كيف؟ ايوه مبسطة. رشه رشه. Okay بسك بسك وايد عليك. انا اسوي customize. لحظة ما في اماكن فاضية صح؟ خلاص okay بنحط ديكور الدببة. هذا فنان حق دب. هي وايد okay. تيث هذا الحلو ان كل حيوانات لهم تحسون collection غير عن اللي قبله. تماثيلهم غير بعد. شوفوا شوف شكل المكان. لا وايد زين. الحين بيون كلهم. شوف الصغيرون يركض عجيب والله. فنان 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 فنان. وين بقي السكران؟ تعال بس خلينا نشوف. شوفوا لو ناخذ لفه في البقى. هاي وين يمشون؟ هاي اي مدينه؟ هاي في مدينه عندي. Okay مكان كبير. اح بخص يستوي اركب هني. زين ليش ما اقدر؟ اوه والله مكان عود عندهم. عيل شو اسمه الكبير كيف؟ كبير حق الجاية. يا جماعة حطينا بس وايد حيوانات هالحلقة. مشكورين على متابعة الحلقة. See you في يوم آخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.